Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم الدرس ديال s'exprimer avec politesse. هيا s'exprimer avec politesse ديال langue et communication. المهم دابا غادي نقرا لكم هاد الديالوغ غادي نشرحه لكم. Mariam, bonjour madame, pourriez-vous me dire où se trouve l'arrêt Al-Ahram s'il vous plaît? Je n'arrive pas à la repérer sur la carte. مريم قالت لواحد السيده كانت دايزه، قالت ليها صباح الخير، عافاك تقدري تقولي لي فين هو الشارع ديال الاهرام؟ عافاك راني ما لقيتوش في هذه الخريطه. السيده قالت لادام قالت لمريم vous allez jusqu'à la boulangerie et vous prenez la rue à gauche. قالت ليها غادي تمشي ديريكت الجهه ديال المخبزه وغادي تاخدي الشارع على الجهه ديالك ديال اليسار. مريم لا rue à gauche d'accord. قالت ليها الشارع على اليسار اوكي واخا. La dame, après vous continuerez tout droit. L'arrêt Al-Ahram se trouve au bord près du feu rouge. قالت ليها ومن بعد غادي تكملي الطريق ديالك على الجهه اليمين والشارع ديال الاهرام غادي تلقايه حدا الضوء الاحمر. مريم ميرسي بوكو مدام بون جورني. قالت ليها شكرا بزاف السيده، شكرا بزاف سيداتي ويوم سعيد. Je comprends. قال لك complète le tableau suivant. أتمم الجدول التالي. Locuteur c'est Mariam. Interlocuteur c'est la dame. Le lieu sur la rue Al-Ahram. La rue Al-Ahram. Intention هو الهدف. Où se trouve la rue Al-Ahram. الهدف هو فين كيتواجد الشارع ديال الأهرام. غادي ندوزو لا دوزيام exercice. Comment Mariam demande-t-il son chemin à la dame. مريم demande قال لك زعما كيفاش طلبت مريم من هذيك المراه الطريق. مريم دوموند لو شومان بوليمون. مريم طلبت من هذيك المراه الطريق توريها الطريق بادب. قال لك غولي بلي زانديس كو لو مونطر. جبدنا العبارات اللي كتدل على انها قالت لي هادشي بادب. بون كاين عندنا العباره ديال بونجور، العباره د مدام، العباره د بوريفو et s'il vous plaît. غادي ندوزو دابا الجو روتيان. قال complète par le conditionnel présent, le verbe de politesse voyez suivi d'un infinitif. عندنا دابا غادي نبدا نقرا لكم هادشي. Il est important de parler avec politesse quand on communique avec les autres pour échanger, des aider avec ou demander quelque chose, etc. Il existe plusieurs moyens qu'on peut utiliser pour s'exprimer avec politesse. هنايا عطاونا واحد الجمله، هنا كانوا عاطينا فراغ. je vous suis très reconnaissant. هذه شنو كتعني؟ هاد لو فو كون راهم قالوا لنا غير جو سوي تري ريكونيسون، ولكن هاد لو فو كتعبر على الادب. اذا غادي نكتبوا لو فو دو بوليتيس. ها هي لو فو دو بوليتيس. دابا غادي ندوزو لا دوزيام فراز. pourriez-vous m'aider. هادي إنا طوم صرفة هادي في البريزون إنا مود لو كونديسيونيل. إذن لو كونديسيونيل بريزون. voyez-vous asseoir. voyez-vous asseoir باينة ها هي. قالك voyez suivez ديال l'infinitif. voyez ديال l'infinitif. المهم غادي ندوزو دابا هي اللي ما شافهاش. غادي ندوزو دابا هادي بحال الغابيل غادي نقراها لكم، راها غادي تنفعكم بزاف غير حفظوها. prière d'éteindre les portables. Je veux près de croire en mes sentiments les plus sincères. Ayez la gentillesse, ayez la bonté de ranger vos affaires. Permettez-moi de vous offrir mon aide, s'il vous plaît. Fermez la porte, s'il vous plaît. Vous voulez bien offrir cette fenêtre. On étouffe ici. غادي ندوزو دابا الجو مونطري. قالك souligne les moyens servant à exprimer la politesse dans les phrases suivantes. قالك غادي تسطر على العبارات اللي كتدل على الادب. La phrase A. Ayez l'amabilité de me rappeler plus tard. Je suis débordée maintenant. هنا غادي نسطروا على اي لامابيليتي باسكو هنا عندنا في هاد الغابيل عندنا اي لا جونتيس ولا اي لامابيليتي ولا بوندي دو سي لا ميم شوز. المهم غادي نسطروا على اي لامابيليتي حتى هي من العبارات اللي كتدل على لا بوليتيس.
B. Voudriez-vous vous joindre à nous? Nous allons nous mettre à table. هنا غادي نسطرو على voudriez-vous parce que هي في le conditionnel présent. ها هي كيف ما شفنا في جغوتيا le conditionnel présent حتى هو كيعبر على الادب. غادي نسطرو على voudriez-vous. غادي ندوزو دابا la phrase C. 500 grammes de côtelettes s'il vous plaît et 250 grammes de viande hachée. غادي نسطرو على s'il vous plaît هي ارجوك. هي حتى هنا كتكون هاد العباره كتستعمل بزاف في اللغه الفرنسيه، كلشي عارفها تقريبا. بحال دابا كتقولي لشي واحد s'il vous plaît donnez moi un stylo، هادي كتستعمل بزاف حتى في العربيه الا بغيتي تقول لشي واحد عافاك عطيني داك الستيلو s'il vous plaît واخا تعطيني داك الستيلو هادي كتستعمل بزاف، كتعني ارجوك ولا من فضلك. غادي ندوزو دابا لا فراز دي. prière de ne pas jeter les ordures ici. عندنا هنا prière de، غادي نسطرو على prière de عندنا حتى هنايا. غادي ندوزو دابا لا فراز او. voyez saigner ici. voyez هي voyez suivez d'un infinitif. voyez حتى هي كتعبر على عباره ديال الادب. دابا لا phrase F. je veux près de m'excuser je dois passer un coup de fil. هنايا غادي نسطرو على je veux près de m'excuser. حتى هادي عباره كتعبر على الادب. المهم غادي ندوزو دابا je développe et je réinvestis. Le premier exercice, écrire les phrases suivantes en remplaçant l'impératif par des formules de politesse. Puis précise les situations de communication où on peut les utiliser. هنايا هاد قالك انك غادي هاد لا فراز اللي في لامبيراتيف هادو غادي تحولهم لا فراز في عبارات ديال الادب، غادي تضيف معاهم عبارات ديال الادب. المهم غادي نقول لكم هنايا suivez-vous غادي نكتب suivez-vous باردون، غادي نكتبوا suivez-vous، ما غاديش نكتبوا suivez-moi حيت vous كتعبر على الادب كثر. suivez-vous je vais vous montrer votre chambre. غادي ندوزو لا phrase B. éteignez votre cigarette c'est un compartiment non fumeur. هنا غادي نزيدو فو، حتى كتعبر على الادب. فو هي من اكثر العبارات اللي كتعبر على الادب. فو éteignez باردون خصنا نديرو حتى هنا suiviez-vous حيت خصنا نديروها في لامبيراتيف. suiviez-vous زيدو هنايا حدا في اي، هنايا éteignez حتى هنا زيدو اي éteignez. vous éteignez votre cigarette c'est un compartiment non fumeur. غادي ندوزو دابا la phrase C. ne vous mêlez pas de cette histoire elle est trop compliquée. prière de ne mêlez pas de cette histoire elle est trop compliquée. وكيف ما كنعرفوا حنايا prière de من العبارات ديال الادب هي عندنا هنايا، تذكروا القاعده. غادي ندوزو دابا لا phrase D. développer votre idée. غادي نكتبوا vous développiez باردون، خصنا نبقاو نزيدو هاد لو كونديسيونيل بريزون. vous développiez باردون vous développiez votre idée. غادي ندوزو لا phrase E. ne m'interrompez pas quand je parle. غادي نكتبو s'il vous plaît ne m'interrompiez pardon j'ai oublié. ضروري ما يمكنليش ننسى هاد اي حتى هنايا خصنا نزيدو اي. شوفوا معايا لا نسيت شي بلاصه. هنا زدت اي، هنا زدت اي، هنا زدت اي، صافي ما نسيتها في بلاصه. s'il vous plaît ne m'interrompiez pas quand je parle. شوفوا ما تنساوش هاد اي s'il te plaît باسكو هي اللي غادي هي اللي حتى هي كتزيد لو كونديسيونيل بريزون حتى هو كيعبر على الادب. دابا غادي ندوزو لجي مي فالي. élabore les énoncés qu'on peut utiliser dans les situations suivantes. قال لك غادي هاد لي سيتوياسيون اللي قالوا لنا فيهم غادي نديروها
في les énoncés. Le responsable d'une bibliothèque demande poliment à des étudiants de ne pas faire de bruit pour ne pas déranger les autres. واحد العامل ديال المكتبة كيطلب بأدب من الطلاب أنهم يلتزموا الصمت، ما يديروش الفوضى باش ما يصدعوش الاخرين. غادي العامل غادي يقول لهم s'il vous plaît laissez tranquillement pour ne pas déranger les autres. غادي ندوزو لا phrase la deuxième phrase. Le gérant d'un boutique demande poliment aux clients de faire la queue. هذاك العامل اللي في لا بوتيك كيطلب بأدب من هذوك الكليون، هذوك الزبناء انهم يديروا لا كو، هذاك الطابور لا تعرفوا باش كيحميو باش لا تسرقات شي حاجه يكونوا عارفينهم. غادي يقول هذاك العامل غادي يقول voyez faire la queue. voyez كتعبر على الادب كيف ما كنا عارفين. voyez faire la queue. غادي ندوزو دابا la troisième phrase pardon. Tu demandes poliment à un employé de la poste de te remettre un formule امانه. غادي طلب ادب من هذاك اللي كيرسل هذاك الشيء ديال البوسطه. غادي يطلب منه يرسل لك هذيك التعليمه ديال الامانه. غادي تقول له prière de te remettre un formulaire امانه. غادي ندوزو دابا la dernière phrase. Tu te sens mal, tu demandes poliment à ton professeur la permission de quitter la classe. انت مريض وغادي تطلب من الاستاذ ديالك بادب انك تخرج من المدرسه لهاد الفتره. غادي تقول له s'il vous plaît professeur je peux quitter la classe parce que j'ai malade. غادي تقول له عافاك راني استاذ، عافاك راني بغيت نخرج من المدرسه حيت راني مريض. صافي المهم هذا هو الدرس ديال اليوم s'exprimer avec politesse ديال langue et communication. مهم ما تنساوش لا عجبكم لا فيديو ديروا تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ديال الاشعارات باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش ديروا لايك الفيديو باش تشجعونا ان شاء الله باش نستمروا. يلا au revoir et à demain ان شاء الله.